تحكي صدق انت دروح؟ لك باي، هذا طردنا من الشغل، وين راح نروح؟ اخوي، انا احسن حل نروح نقعد بالحديقه لان احنا تعبانين وهذا طردنا. يلا امشي. ها، هذا عم ظاهر وسيف، شو يسوي هناك؟ جابه؟ ها عم غيرك، شو جابك لهناك؟ عمي، قاعد ادور على السيف وظاهر، هم شفتهم؟ يا عم، انا ادلك وين. يلا امشي، انا اوديك عم، امشي. عمي، ذولاك يا ام ولد اخوك، وانا رايح اترخص، عندي شغل. والله تمام، ما قصرت من نعم. خالد مكان عم. الله. ها ولد اخوي، شلونكم؟ يا عمي، شلونك؟ شو اخباركم؟ الله يخليكم. بعدكم وصلت ابوكم على مود فلوس العلاج، دبرتوا لي لو لا؟ عمي، يا فلوس علاج، هو بالشغل طردنا. تحكي صدق انت؟ دروح. حسبي الله ونعم الوكيل عليك، هذا انت ابن اخوي تسوي بيه هيك، كان غريب شلون؟ قوم عمي، قوم، انا.